طيب الحين تكلمنا عن الاس2 في النورمال، تكلمنا عن الاس2 في الابنورمال. طيب قلنا الابنورمال بيكون الصوت يا عالي لود يا منخفض، تمام، يسمونها هاي بيتش ولو بيتش. ما علينا. الحين نبدأ بحاجة اسمها سبليتنج. السبليتنج هذا هو الصوت اللي أسمع فيه الفالف حق السي 2، يعني أورتك ولا بالمنري قبل الثاني. يعني يا أسمع الأورتك الصوت حقه قبل البلمنري، يا أسمع البلمنري قبل الأورتك. وقالوا فيه سبليتنج فيسيولوجيكال، في سبليتنج abnormal اللي هو باثولوجيكال. طيب خليكم من الكلام هذا. الحين أعطيكم مثال على النورمال. نحن نسمع الأورتك في سبليتنج قبل البلمنري فالف كلوجر، نسمع الأورتك قبل البلمنري. ليش نسمع الأورتك قبل البلمنري؟ يعني الواحد في الانسبيريشن حلو، وهذا التفريق، يعني أسمع الأورتك قبل البلمنري فالف كلوجر في الانسبيريشن. الحين تخيلوا واحد أخذ نفس ودخل النفس جوا في الديافرام، الديافرام صار له توسع ويضغط على الفينز اللي هي طالعة، اللي هي إيش الفين اللي طالعة؟ اللي هي الفين هذه اللي فيه الفرنكافة اللي طالع، الفين اللي إيش فيها بلط. فالديافرام أنا أخذ نفس فزاد النيجاتيف انتراثراكيك بريشر، فطلع لنا الدم، تمام. أنا كل ما أخذ انسبيريشن حلو، كل ما يوصل الدم ويرجع للرايت اتريال والرايت فنتريكل يروح، تمام. أنا قاعد أخذ انسبيريشن كذا، فبسمع الأورتك ينقفل قبل البلمري عشان هذه الحركة، عشان زاد الضغط وخلى الفالف هنا شغال إيش مفتوح، فهنا الأورتك بيقفل في الانسبيريشن، وهذا الطبيعي. طيب قالوا في الاكسبيريشن ما منه فايدة، لأنه نفس الطريقة البلمنري والأورتك يمكن تقريبا يكونون نفس الشيء، ويمكن الأورتك يقفل بس يعني ما راح نميز. حلو. طيب السبليتنج اللي هو عبارة عن نسمع بلمنري أورتك كلهم متفرقين سواء نورمال وشرحناه الحين مع الانسبيريشن. طيب الابنورمال يا يكون المشكلة في البلمنري فالف، يا تكون المشكلة في ايش؟ في الاورتيك فالف. طيب جالك واحد عنده بلمنري ستينوزس. طيب البلمنري ستينوزس اللي هنا في تضيق دحين في الفالف، فالدم قاعد ايش؟ قاعد يمشي وبحاجة بسيطة. حلو. فأنا ذيك الساعة الأعصاب هذه ما راح تقفل البلمنري هنا، لأن الدم ما وصل على البلمنري ارتري بشكل كويس، لأن فيه ستينوزس فتخليه مفتوح. فبسمع الأورتيك أول شيء يقفل وخلص، وبعدين إيش بسمع بعدين البلمنري. فهذا عشان الستينوزس اللي هنا. حلو. فالدم ما يطلع كويس، فيكون الضغط قليل فيتأخر بالانسداد. حلو. الحالة هذه يسمونها وايلد سبليتنج. يعني إيش يعني الوايلد يعني الشيء البعيد والمنشق البعيد عن الصوت الأول اللي هو الأورتيك. قالوا في حالة ثانية يسمونها رايت بند برانش بلوك. نحن نعرف إنه عندنا أعصاب أو عندنا إشارات إلكتريك ساين أو سيجنال على القلب، في الاس اي نود والاي في نود والبندل اوف هس. البندل اوف هس هنا حلو، هي عبارة عن ايش؟ هي عبارة عن أعصاب أو عبارة عن إشارات عصبية تروح للرايت فنتريكل والليفت فنتريكل. حلو. فلو سمح الله واحد صار له مشكلة أخذ دواء، حلو، ولا صار له جلطة في الجهة اليمين، حلو، في المنطقة هذه حقت الأعصاب تنضرب، فإيش يصير هنا؟ يصير تأخر في التكفيل البلمنري فالف، لأن ما في شيء يتحكم عليه، فيروح العصب هنا يروح على الأورتيك، والأورتيك بيسوي السيركيليشن حقته، بيجمع الدم يروح للفنتريكل بعدين يوديه الأورتيك، وهو موديه الأورتيك. حلو. بعد ما وداه الأورتيك فالف وداه الأورتيك أرتري، يبدأ إيش النقل العصبية ترجع تنتقل على البلمنري فيقفل، فيصير إيش نقل للأعصاب من الجهة الليفت للجهة الرايت،
تكون الرايتين مضروبة. طيب هذا من ناحية البلمنري. بنفس الفكرة وبنفس الآلية تصير في الأورتيك فالف بس في اللفت، والأورتيك ستينوزز نفس الفكرة. طيب بس هنا يسمونه ريفيرس سبليتنج. يعني ايش المتأخر؟ نحن لازم نسمع اس واحد، بعد ايش يجي؟ بعد يجيها اس 2 صح؟ الاس 2 ايش نسمع اول شيء في الطبيعي في الانسبيريشن؟ نسمع ايش؟ الاورتيك صح؟ الاورتيك ايش؟ الاورتيك ساوند، بعدين نسمع البلمنري، هذا طبيعي. لكن هنا في هذه الحالة عشان الاورتيك انضرب صرنا نسمع البلمنري قبل الاورتيك، فيسمونها ريفيرس. بس هذه فكرتها.